معاكم شيرين الليسي ايلتس ترينر. والنهارده هكمل كلام عن الكونسبت بتاع الكوهيرنس اند كوهيجن، واحنا كنا اتكلمنا في النقطه دي في السيشن اللي فاتت. وان جنرال كده خليني الخص معاكم السيشن اللي فاتت احنا كنا بنتكلم على ايه. تعالوا نبدا كده نقول بسم الله الرحمن الرحيم وبالتوفيق ان شاء الله. السيشن اللي فاتت احنا كنا بنتكلم على كونسبت الكوهيرنس وازاي انا اعمل كونكشن بين الايدياز. الفكره دي مهمه جدا لانه في ناس كتيره قوي بتقول لي طيب ما انا ممكن اقرا الاسيز، يعني I can read several band 9 essays واحفظ لي كده كام اسي في السريع، ووقت ما هحتاج هدخل بقى الاستراكشرز والجمل اللي انا حفظتها دي في الاسي بتاع الامتحان. بصوا يا جماعه، هو الكلام ده ابعد ما يكون عن الواقع، خاصه لو كان الانجليش بتاعك مش احسن حاجه يعني. ف ف الكلام ده is a very big risk. اوكي، بصوا يا جماعه، الموضوع مش صعب خالص، يعني موضوع ابسط من البساطه. ازاي؟ امتحان الرايتنج دايما نسال نفسك هو الاكزامينر عايز مني ايه؟ الامتحان ده عايز يشوف ايه السكيل اللي هو او المهاره اللي هو عايزني اشوفها، عايز يشوفها قدامه. هو ببساطه عايزك تعبر عن نفسك في الكتابة، يعني عايز يشوف how you can express yourself in a piece of writing. هل ده صعب؟ ما اعتقدش ان دي حاجة صعبة. تعالوا كده بالراحة نشوف ازاي انا اقدر اعمل كونكشن او اقدر اربط الافكار بتاعتي بلينكينج ووردز. لان المرة اللي فاتت احنا اتكلمنا قلنا الكوهيجن وازاي يحصل تسلسل بين الافكار، وكمان ازاي انا اعمل كونكشن، ازاي استخدم اللينكينج ووردز. واتكلمنا على الطالب الشاطر يعني ما شاء الله عليه ابو باند 7 ده، وقلنا هو ازاي بيربط الافكار ببعضيها. وكمان اتكلمنا على باند 5 وباند 6 وباند 4، ما يعني ما لا قدر بعيد عننا، ما لناش دعوه بيهم دول. خلاص، فخلينا النهارده نشوف الكونكتورز دول شكلهم عامل ازاي. النهارده هنتكلم على الكونكتورز وهنتكلم على الكونجنكشنز كمان. اوكي، تعالوا نبدا كده، يلا يا جماعه نبدا كده، خليكم معايا وربنا يسامحنا على الجريمه دي. اوكي، طيب. connectors and conjunctions ده الفوكس بتاع السيشن، الفري سيشن بتاعت النهارده. The main characteristics of both is that they join or link. يعني ايه الكلام ده؟ يعني من الاخر كده الكونكتورز والكونجنكشنز دي حاجات انا بستخدمها علشان اربط بيها الافكار بتاعتي. حلوه قوي. طيب، خلينا نبدا بال coordinating connectors. اوكي، او خلينا نسميهم الكونكتورز، اوكي، عشان نسهل الدنيا يعني. طيب، ايه وظيفتهم الكونكتورز دول؟ انا هعمل بيهم ايه؟ alright، هعمل بيهم ايه؟ طيب، تعالى شوف معايا كده. they join two independent statements or two statements of equal rank. هو وظيفته، الباشا ده وظيفته ان هو يلينك او يعمل connection بين two independent statements. يعني ايه two independent clauses؟ واحنا كنا قبل كده اتكلمنا على the types of sentences وقلنا ان في احد الانواع هو الاندبندنت. فاكرين لما قلنا السترونج اندبندنت دي اللي هي رضوى الشربيني اللي بتقبض وبتصرف على نفسها، دي السترونج اندبندنت. فهي الكيس دي ان انا عندي two independent statements or two statements of equal rank. يعني انا عندي جملتين كاملتين completely، يعني grammatically complete، معنى كده في فاعل مفعول به، يعني subject verb object، يبقى دي independent sentence يعني grammatically complete، والmeaning كمان is complete. خلي بالك. خلاص، فدي join two independent sentences. حلو قوي. طيب، زي ايه بقى؟ ايوه بقى، عشان انا عارفه هتقولي بقى ايه، اديني اكزامبل. ماشي، اديني اكزامبل. تمام، زي ايه بقى؟ زي كلمه and. alright، كلمه both. alright، or both and. تمام، كلمه زي as well as. كلمه زي as well as. النهارده الدنيا تلج وفي سيول ورعد وبرق ويعني ايه، جو جميل قوي. طيب، يبقى and. alright، both and as well as no less than not only but also. قبل ما نبدأ كده خلي بالك من حاجة، دايما تحاول انك تبقى فاهم الاستراكشر. القصة مش ان انا احفظ. alright، قصة مش ان انا احفظ. انا مش هينفع all through the essay استخدم الفان بويز او اللي هم الاند وفور وبات وسو. مش هينفع ان انا افضل استخدم دول فقط. اوكي، ما بيصير يعني زي ما بيقولوا كده اخواننا يعني. ماشي، يعني مش هينفع. ليه؟
لانه هيبقى ايزي انجلش، وانا مش عايزه ادي الامبريشن ده للاكزامن. انا عايزه اقول له يعني ايه، يعني بص يا باشا انا هنا يعني ايه مسيطر. تمام. فا اوكي، مهم بقى ان انا اعرف كل كلمه من دول او كل كونكتور من دوت بيستخدم ازاي جراماتيكلي، يعني ايه الاستراكشر النحوي بتاع الكونكتورز ده عامل ازاي. اوكي، حلو قوي. خلينا نشوف مع بعض. These are examples. تعالى كده نشوف الأمثلة دي. أوكي، ممكن تعمل كوباية هوت شوكليت وتعزمني وتيجي في البرد ده. انتوا سامعين يا جماعة صوت ده؟ في تلج. it's snowing، يعني في مش عارفة، يعني ده تغير مناخي، ده global warming تقريبا. طيب بصوا يا جماعة، كلمة زي and مثلا، شوف الإكزامبل ده. The weather was fine and the sea was calm. سهلة دي بقى. and اللي هي و في العربي، but the weather was fine and the sea was calm. طيب الكونكتور اللي بعده اللي هو both and. She is both intelligent and hardworking. ميرسي جدا جدا. بحب الإكزامبل ده قوي، يعني بس بيشجعني كده. She is both intelligent and hardworking. اوكي، يعني هي ذكية وفي نفس الوقت يعني not both intelligent، في نفس الوقت هي مجتهدة، بتشتغل بجد، يعني she works really hard. طيب الكونكتور اللي بعديه اللي هو as well as. He as well as his brother is sincere. He as well as his brother is sincere، يعني هو واخوه كمان هما الاثنين بيتصفوا بصفه الايه الاخلاص للعمل مثلا. اوكي. طيب no less than. خلينا نشوف كده. no less than he is no less bright than his sister. يعني ايه؟ يعني ايه bright هنا معناها ايه؟ smart او intelligent. right. excuse me. خلاص، يبقى ما اقول no less than يعني هو مش اقل منها ذكاء. يعني عايزه اقول ايه؟ هو يعني بنفس ذكائها. he is no less bright than his sister. تمام. not only but also. تمام. الاكسبريشن اللي بعديه not only but also. the train was not only late but also fully packed. يعني مكان القطار مش بس جه متاخر، ده كمان لما وصل كان فل، كان مليان على اخره. عشان كده بقول لك خلي بالك من الجراماتيكال ستراكشر، ازاي الكلمه بتتركب وسط الجمله. the train was not only مش بس متاخر، يبقى بعد الفيرب اهو جه الجزء الاولاني من الاستراكشر. the train was not only late، ما كانش بس متاخر but also fully packed. بس كده، كان كمان ايه يعني جاي متاخر وكمان ما فيهوش مكان. very good. طيب ايه بقى الكونكتورز بتاعه الكونتراست؟ لو انا عندي فكره، خلي بالك يعني هي الفكره ان انت بتربط الافكار ببعضيها. لو انا الجزء اللي فات كنا احنا بنتكلم على الكونكتورز اللي هتربط الافكار ببعضيها، يعني الفكره دي انا عايزه اضيف فكره ليها في نفس الايه السياق. طب انا عايزه اقول بقى فكره عكسيه، انا عايزه كلمه تساعدني ان انا اقدم الفكره العكس. فالكونتراستنج كونكتورز زي ايه؟ but. right. still. okay. yet. nevertheless. whereas. while and only. right. طبعا هم اكتر من كده بكتير، يعني احنا هنا مش بنعمل حصر لكل ال contrasting coordinating conjunctions، ولكن احنا بنقول يعني some of the most common. okay. let's look at them again. خلينا نبص عليهم مرة كمان كده. but. right. still. yet. nevertheless. whereas. while and only. تعالوا نشوف example. ready. ادي اول example عندنا. the jolts were severe but he was safe. alright. jolt هنا معناها يعني رطمة أو خبطة أو اصطدام. اوكي. فلما بقول the jolts were severe but he was safe. اوكي، يبقى أنا استخدمت but هنا علشان أوري القارئ أو الإكزامينر أو الريدر إن أنا دلوقتي هديلك، أنا هقول دلوقتي فكرة معاكسة. اوكي. في اتجاه معاكس عن اللي أنا قلته الأول. فبقول the jolts were severe يعني الخبطة دي أو الكدمة دي كانت قوية، ولكن الحمد لله he was safe. alright. طيب شوف بقى الكونكتور اللي بعديها.
ليه بقول كده؟ لان انا لو انا طول الاساي بستخدم للكونتراست بستخدم but only، يبقى ايه؟ لا، يبقى that's not the best performance، يبقى انا برضو مش الطالب بتاع band 7. اوكي، لازم يكون في تنوع. طيب شوفي دي كده، still and yet. طيب I was angry still yet I did not scold him. انا كنت فعلا متضايق منه او منفعل جدا، ولكن still or yet I didn't scold him. يعني ايه؟ انا ما كنتش عنيف قوي في ان، يعني في ان انا يعني اعاتبه او الومه. اوكي، so again I was angry still or yet I didn't scold him. طيب بص الكلمة اللي بعديها nevertheless we were very tired, comma, nevertheless another comma we continued the work. خلينا نقراها تاني. We were very tired، كنا متعبين أو مرهقين جدا. Nevertheless we continued the work، كملنا الشغل مع إن إحنا كنا مجهدين جدا. أوكي؟ طيب خلي بالك من punctuation marks، في كما قبل nevertheless وكما بعد nevertheless، لأن هي بتربط جملتين. طيب whereas، ادي another contrasting word whereas. تمام. Wise men prefer virtue whereas fools prefer beauty. يعني ايه الكلام ده؟ wise men يعني الشخص او الناس العقلاء، شخص ذو حكمة. prefer يعني ايه؟ prefer يعني بيفضل virtue اللي هي الاخلاق والعفة و whereas على العكس fools اللي هم الاغبياء prefer beauty. الاغبياء هم فقط اللي بيدوروا على المظهر الخارجي او الجمال فقط. طيب خلينا نقراها تاني. wise men prefer virtue whereas، ادي contrasting word اهو، وعلى عكسهم، على العكس ده fools prefer beauty. طيب بصوا بقى الكلمة كمان، في كلمة كمان في contrasting word، كلمة only. alright، I am alright، أنا تمام، أنا زي الفل، أنا مش مرهق، كل حاجة تمام. اوكي، only I'm tired، ولكن أنا بس مجهد. يعني أنا تمام وزي الفل وكل حاجة حلوة، ولكن أنا مجهد. alright، خلي بالك من punctuation mark برضو، هو إيه؟ قبل only حط comma. alright، قبل كده اتكلمنا على ال types of sentences وعلاقتها بالpunctuation marks. اوكي، فخلي بالك من النقطة دي. طيب very good، very good يا شباب. طيب خلصتوا الهوت شوكليت؟ محدش عزمني so far. اوكي، الجو مشجع ان الواحد يعني يكمل شغله وهو بيشرب هوت شوكليت. تمام. طيب ال coordinating conjunctions of choice اللي هي بتديني الاختيار. يعني كلمة زي مثلا or، او كلمات زي مثلا either or ماشي. برضو كلمة زي neither nor. اوكي، كلمة زي otherwise. اوكي، وكلمة زي else. alright، خلينا نشوف مع بعض. طيب example، you must apologize or you will be dismissed. يعني حضرتك المفروض تعتذر وإلا هيتم يعني you're going to be dismissed، يعني هتمشي من الميتنج أو من الاجتماع أو من الكلاس whatever. خلاص، this is just an example. alright، الكونكتور or عشان توري التشويس، يعني كذا أو كذا، يا إما كذا. okay، you must apologize or you will be dismissed. okay. طيب كلمة either or، we can either walk down or take a bus. احنا ممكن يا اما ننزل نتمشى او نتمشى المسافة دي، او ناخد باص. خلاص تمام، يبقى either or برضو بتديني الشويس. طيب what about neither nor؟ يعني لا ده ولا ده. for example بقول he is neither lazy nor careless. هو بصراحة يعني ولا هو كسول ولا مهمل. excuse me، حرفيا بتمطر ثلج، سبحان الله يعني. اوكي، يبقى he is neither، عايزه اقول هو ما فيهوش لا الصفه دي ولا الصفه دي، او هو مثلا ما عندهوش المشكله دي والمشكله دي، فبقول he is neither lazy nor careless. طيب otherwise و else بقى برضو علشان تديني choice، فبقول hurry up otherwise you will be late for school. يعني ايه؟ بسرعه بقى، يعني ايه؟ عايزين ننجز، hurry up يلا بسرعه، والا otherwise والا you'll be late for school، هتتاخر على المدرسه.
ممكن بدل كلمة otherwise أقول else. يعني ممكن أقول hurry up else you'll be late for school, right? Excellent work. Okay. طيب coordinated conjunctions for reasoning. اوكي يعني ايه reasoning يا جماعة؟ يعني ايه reasoning؟ اوكي يعني علشان ادي سبب. اوكي عشان ادي سبب right؟ زي كلمة for، كلمة so، وكلمة therefore. يبقى for so و therefore. طيب بصوا كده أول example لكلمة for. She will rise in life for she is sincere and hardworking. Very very nice. Yes, I hope so. She will rise in life يعني هي هتنجح وهتنبغ وهتلمع في الحياة. She will rise in life for she is sincere and hardworking لأن هي فعلا مخلصة لشغلها وهي hard working وبتبذل مجهود يعني وبتحط effort وبتشتغل بضمير كده يعني. alright فأجان كلمة for هنا معناها إيه؟ لأنها اوكي يبقى دي الكونكتورز اللي انا بستخدمها عشان اوضح او ابين او اقدم سبب للريدر. اوكي so again she will rise in life for she is sincere and hardworking. very nice. okay تعالوا نشوف اللي بعديها بقى so and therefore. طيب بصوا كده he did not report in time so he was not selected. هو ما قدمش الريبورت في وقته او ما قدمش الابلكيشن في الوقت المحدد وبالتالي لم يتم اختياره. اوكي يبقى كلمه so او therefore خلي بالك هنا هي يعني هي بتوري الريزلت او النتيجه. اوكي he did not report in time هو ما قدمش في الوقت المتاح اللي هو زي مثلا الديدلاين لحاجه so or therefore he was not selected وبالتالي هو لم يتم اختياره. اوكي يبقى الفوكس هنا كان على ال result of the action. طيب I hope things are clear so far. يعني إن شاء الله يكون الدنيا واضحة بسيطة. اتعود دايما وانت بتسمع الشرح ان انت تكتب نوتس. يعني خلي دايما معاك كوبي بوك او حاجة بتكتب فيها نوتس عشان ده هيسهل عليك ان انت تفتكر. طيب خلينا بقى to move on to a different part دلوقتي اللي هو ال subordinating connectors. اوكي subordinating connectors يعني ايه الكلمة دي؟ خلينا نشوف كده الأول a general definition to this word. They link two clauses within a single sentence. اوكي يبقى هما بيوصلوا they link two clauses في نفس السنتنس. one of which is dependent on the other. واحدة فيهم dependent واحدة فيهم independent. alright فاكرين لما قلنا الاندبندنت اللي هي رضوى الشربيني. alright الديبندنت بقى اللي هي بتاخد المصروف من رضوى الشربيني مثلا فور اكزامبل يعني. فالاندبندنت دي اوكي يعني سترونج اندبندنت وكده. يبقى دي الجمله الاندبندنت فيها subject verb object فاعل مفعول به. والجمله الديبندنت بتعتمد في معناها وفي وجودها وفي تركيبها على الجمله الاندبندنت بس كده. طيب in other words the subordinate clause clarifies, expands or explains the meaning of the main clause. اوكي يبقى الجمله اللي احنا بنسميها subordinate clause دي هي اللي بتشرح المين clause. بغض النظر بقى عن كل التفاصيل دي عشان ما تقوليش صعب عليا وانا ايه محتاج example. خليني اوري لك example لذيذ قوي. زي ايه بقى الكلمات اللي هم بيجوا في subordinate clause. كلمه زي as، كلمه زي because، since، so، so that، although، though، after، before، while، if، unless، as long as، provided. alright خلينا نشوف example. okay. طيب بص كده الكونكتور ده that. alright she said that she was confident of her success. يعني هي قالت she stated هي قالت بنفسها ان هي واثقة جدا من نجاحها.
الكلام كله مشجع النهارده يعني. She said that she was confident of her success. يعني كان واثقة جدا من نفسها ومن ان هي هتنجح. اوكي very good. اوكي يبقى زي ما شفنا هنا، لو شفت الجزء ده من اول الجزء ده she was confident in her success، دي ايه؟ دي independent clause. independent clause. اوكي طب فين الديبندنت؟ فين السبوردينيت clause؟ اهي she said that. she said that. تمام. طيب بص الجمله اللي بعديها I am afraid that، يعني انا لو وقفت لغايه هنا انت مش هتفهم معنى الكلام، مش هتفهم معنى الجمله right. I'm afraid that A ب A I will not be able to come. اللي هو ايه؟ انا يعني شكلي كده للاسف مش هقدر ان انا احضر المناسبه دي او ان انا ايه. اوكي ف I'm afraid that ده of course that هنا it introduces an independent clause مش كده؟ يعني انا لو وقفت الكلام لغايه I'm afraid that انت هتقول لي انا مش فاهم انت عايزه تقولي ايه، يكون المعنى الجمله فين؟ عشان كده لما اي واحده من دول، اي واحده من الكونكتورز دول اللي احنا بنقول عليهم subordinating connectors بيظهروا، احنا دايما بنحس ان احنا محتاجين جمله ثانيه كامله تكمل الكلام. صح؟ انت بتحس كده اهو. يعني انا لو وقفت لغايه هنا وقلت I'm afraid that مش كده، هي بتقول ايه؟ right؟ قلت ايه؟ I'm afraid that I'll not be able to come. اوكي تمام. نفس الشيء هنا she said that، ايوه قالت ايه يعني؟ alright. اوكي she was confident of her success. تمام الجمله كده كامله. طيب excuse me تعالى نشوف كده if and whether. if and whether اوكي طيب she asked me if I had sufficient woolens for the winter. طبعا woolens اللي هي جايه من كلمه wool اللي هي الايه؟ المنسوجات الصوفيه يعني. ف let's read it again. تعالوا نقراها مع بعض تاني كده واحده واحده بالراحه. She asked me if I had sufficient woolens for the winter. تمام. لو انا وقفت لغايه هنا لغايه if الجمله معناها مش كامل. ليه؟ لان دي subordinating connectors they require an independent clause. بيحتاج يعني او introduces بتحتاج جمله independent او جمله كامله عشان نكمل المعنى. they wanted to know. خلينا نشوف الاكزامبل اللي بعده. they wanted to know whether I could accept the proposal. هم كانوا عايزين يعرفوا اذا كنت هقبل العرض بتاعهم ولا لا. alright. ف they wanted to know يعني انا لو وقفت لغايه الكلمه no the verb no كده المعنى مش كامل. سوري لو وقفت لغايه كلمه whether. اوكي وبالتالي لو كتبت كلمه whether يبقى انا محتاجه another complete independent sentence عشان اكمل المعنى. فيها ايه complete independent sentence؟ فيها subject verb and a complement or object. يعني فيها فاعل وفاعل ومفعول به. يبقى I could accept the proposal. Okay. All right. Excellent work. طيب. Let's move to another point اللي هي بتاعت ال correlative conjunctions. ايه هي ال correlative conjunctions؟ These are the first word or words in pairs. They also link or coordinate two or more linguistic constituents. يعني ايه؟ زي pair بيجوا مع بعض. اوكي يعني هنبسطها. مالكش دعوه بالديفينيشن دلوقتي اللي مكتوب فوق ده، احنا خلينا نبسط الدنيا. دول الكلمات او الكونكتورز او الكونجنكشنز اللي بيجوا دايما مع بعض، زي مثلا كلمه ايه؟ both and. اوكي not only but also. كل دي structures بتيجي مع بعضيها. اوكي عشان كده انت لما بتيجي تكتب لي في paragraph 1 not only وتيجي في paragraph 2 تكتب but also يعني اوكي مش هنقول بقى على الخناقه يعني. اوكي لكن هي structure بتيجي مع بعضها. اوكي both and not only but also. طيب not but either or neither nor whether or as. اوكي طيب طبعا انت مش فاكر اي حاجه من دول وده طبيعي. خلينا نشوف example. اول example both the president and the prime minister were there. يعني ايه؟ كل من. اوكي يبقى الاثنين both the president يبقى ايه؟ الفيرست part جاي بعديها noun والسكند part and جاي بعديها another noun. Both the president and the prime minister were there. طيب
either it's right or it's wrong. هو حاجة من الاثنين، هي حاجة يا صح يا غلط. خلاص، يبقى either it's right or it's wrong. طيب I'll go there whether I'm allowed to or not. يعني أنا هدخل المكان أو هروح المشوار ده بغض النظر بقى whether I'm allowed or not. يعني بغض النظر كنت أنا مسموح لي أو مش مسموح. خلاص؟ very good. طيب تعالوا نشوف الستراكشر اللي بعديها. I am neither angry, sorry. I am neither angry nor happy. والله أنا لا زعلان ولا فرحان. اوكي، زي ما حد يسألك أنت زعلان، أنت مش في المود، فأنا مش زعلان ومش فرحان، عادي يعني. I'm okay, I'm good. I am neither angry nor happy. اوكي، يبقى كل دي البيرز اللي بتيجي مع بعض، ودي اكزامبلز حلوة تفكرنا هي ازاي بتستخدم. اوكي، very nice. اوكي. I cannot only hear him. بص بقى آخر السنتنس دي عشان دي من أكتر الحاجات اللي بتلخبطوا فيها. I cannot only hear him but also see him. أنا مش بس سامعه، أنا كمان شايفه. Okay. I cannot only hear him but also see him. Okay. Very nice. Okay. تعالوا مع بعض سريعا كده نفتكر أو نعمل summary للبوينتس اللي احنا حطيناها. احنا النهارده كنا بنتكلم على الكونكتورز والconjunctions. اوكي. very good. اوكي. واتكلمنا على الcoordinating conjunctions of addition اللي هي بنستعملها علشان نضيف، يعني إضافة فكرة جديدة في نفس اللاين اوف ثوت، في نفس السيكونس بتاع الفكرة. فقلنا connectors زي and, both and, as well as, no less than, not only but also. اوكي، دي كانت some of the examples. عايزاك وانت بتذاكر يعني ما تتخضش او تتوتر لما تلاقي نفسك في احد الستراكشرز انت مش فاكرها. يعني ستراكشر مثلا زي not only but also، فاما تتلخبط ارجع للاكزامبل بسرعه. يعني انت مش لازم ترجع تذاكر كل الليسن، you don't have to do that. ارجع للسنتنس the train was not only late but also fully packed. اوكي، ارجع وشوف هي كانت مستخدمه ازاي، كان الفيرب فين، كان السبجكت فين، وكانت السنتنس باديه ازاي. هتلاقي نفسك افتكرت. اوكي. طيب الكوردينيتد كونجنكشنز بتوع الكونتراست احنا اتكلمنا على but وstill وyet nevertheless whereas while and only. شفنا كمان examples. اوكي. alright. Wise men prefer virtue whereas fools prefer beauty. alright. اوكي مثلا. طيب coordinating conjunctions of choice. اوكي، لما انا عايز اقدم فكره يكون فيها اكتر من اختيار. or مثلا في كمان either or, neither nor, otherwise, else. okay. very good. الcoordinated conjunctions بتوع الريزنينج او اللي انا بستخدمهم عشان اشرح سبب للريدر او result زي for so و therefore. اوكي، طبعا دي كانت الاكزامبلز. beautiful examples. She will rise in life for she is sincere and hardworking. great. very nice. خلاص. طبعا so and therefore are used to show the result. انا ببقى عايزه اوري النتيجه بتاعت الفعل. زي ما بقول مثلا he did not report in time. هو ما قدمش ريبورت في الوقت المتفق عليه، ما لحقش الديدلاين. so or therefore he was not selected. وبالتالي as a result so or therefore he was not selected. اوكي. بعد كده اتكلمنا على subordinating connectors زي مثلا as, because, although, until وكلمة that. قلنا ان كل دول بيحتاجوا او they introduce, they require an independent complete sentence. زي مثلا she said that she was confident of her success. She was confident of her success. Okay, super.
طيب اتكلمنا كمان على ال correlative conjunctions او البيرز اللي بيجوا مع بعض، الكلمات الكونكتورز اللي بيجوا مع بعض. اوكي، زي كلمة both and وكلمة not only but also، كلمة either or neither nor whether or and as. دي كانت examples. alright. زي مثلا I'm neither angry nor happy، والله أنا مش غضبان ومش سعيد. I'm just calm. I'm neither angry nor happy. اوكي، ويعني بكده نكون خلصنا البوينت بتاعت النهارده. يا رب يا رب يكون السيشن مفيده، وان شاء الله في فري سيشن جايه كتير. لو حد عنده اي كومنت او عاوز يعني لسن معين او فوكس على حاجه معينه، يكتب في الكومنت. وبيست اوف لك ان شاء الله، يعني ان شاء الله يكون بالتوفيق. ولا تنسونا من صالح دعائكم. يا ريت كل اللي يستفيد من اللسن يفتكرني في دعائه ويفتكر والدي بالرحمة والجنة إن شاء الله.